أوراك الدجاج السريعة بالثوم. الوصفة دي وصفة سهلة ومحببة للأطفال جدا، وممكن نعملها ونحطها في الفريزر ونطلعها قبل الطبخ. المقادير: أول حاجة هنبتدي نشيل الدهن اللي موجود في الوراك على قد ما نقدر. وبعدين نبتدي نقطع الأوراق لقطع صغيرة على حسب ما الأطفال عندنا بيحبوا. لو أطفالكم صغيرين قوي يبقى قطعوا لهم الوراك لحتت أصغر من اللي موجودة عندنا هنا. نخلط كل التوابل مع بعض مع الزيت كويس جدا. وبعدين هنبتدي نحط فيها قطع الفراخ ونقلبها من كل الجهات بحيث ان هي تتغطى كويس. لو في عندنا وقت سيبوها شوية في التلاجة أو على الكاونتر توب بتاعكم علشان تتبل أكتر. بس لو مفيش وقت مفيش مشكلة إن احنا نبتدي نسويها على طول. هنسخن طاسة كويس ونبتدي ننزل فيها الفراخ ونقلب لغاية لما الفراخ تستوي وتشرب كل المية بتاعتها. ممكن نقدمها مع المكرونة أو الرز، أو نعمل تورتيه رابس أو ليرس رابس للناس اللي هما بيعملوا رجيم. شكرا ليكم، وأتمنى تكون وصفة النهاردة عجبتكم. أشوفكم المرة الجاية إن شاء الله. ما تنسوش تعملوا لنا لايك وسبسكرايب لمغترب.